Hi guys، كيفكم؟ جيتكم بخير. بهذا الفيديو راح ناخذكم معنا على المسبح. نحن عنا كورس للمسبح العطلة الصيفية شهرين، واليوم بدنا ناخذكم معنا. وقبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا like، share، subscribe. يلا خلونا نبلش. سكراتنا هدول لبسنا السباحة. سكراتنا هلا لبسنا البانت تحت البرنيطة بالبيت لبسناها لاني شعري طويل فرح يعذب شوي، ما شعري قصير. هلا لا ندخل. اذا ما عملتوا like واشتراك روحوا اشتركوا واعملوا like، بس نطلع من المسبح نصور لكم. سكراتنا مثل ما وعدناكم جينا على المركز اسمه جنشليك مركزي بغازي عنتاب تركيا، رح ندخل عليه هلا بس نطلع بنصور لكم. يلا bye. احنا ما حسنا نصور بالمسبح، بس قبل ما نختم الفيديو تنسوا like، share، subscribe، ونقول bye.